1 2 3، bye bye l'Algérie. 1 2 3، برافو النيجيري. إذن اليوم إقصاء ديال الضفة الأخرى بعد الهزيمة ديالو أمام منتخب نيجيريا اللي داروا واحد الأداء ممتاز ولعبوا ويستحقوا الفوز، يعني أنهم منتخب منظم كيلعب كرة بواحد الطريقة زوينة، اللاعبين ديالو في المستوى، وكذلك الجماهير ديال نيجيريا اللي تا هما يعني شجعوا وساندوا الفريق ديالهم في مدينة مراكش عاصمة النخيل. نجدد التهاني للمنتخب النيجيري على هذا الفوز وإقصاء منتخب الضفة الأخرى اللي يعني انتهى دوره في هذه التظاهرة القارية بعد خسارة مستحقة بالنتيجة والأداء. شفنا فريق نيجيريا كيفاش تمركز في أرضية الملعب، كيفاش كان يعني واحد الانسجام بين الفريق، كيفاش المدرب قرا المقابلة، كيفاش المدرب ديال نيجيريا انه عرف كيفاش يتعامل مع الخصم، وبالتالي كانت النتيجة هي الانتصار والتأهل. هنيئا لمنتخب نيجيريا، هنيئا لمنتخب نيجيريا. 1 2 3، برافو النيجيري و bye bye l'Algérie. وكذلك يعني نتمناو انها يعني نشوفوا مقابلات قوية مستقبلا اللي غتكون بين فرق عتيدة اللي مرات الدور الموالي. وحتى هنا غنقول لكم نهاية هذا الفيديو، نتلاقاو في فيديو آخر، ودائما شعارنا 1 2 3، adiós l'Algérie.